بنشر بنشر بهالليل، وشلون اني وحدي، شلون وين اروح، وين انطي وجهي، شلون يا ربي. هسه شلون وقت البنشر راح البرستيج، راح الشكل، حرامات الفلوس اللي ذبيتها على الصالون، لا والازياء وكعب وكشخه. اخ ربي ربي، دزي فد ملطلط ملطلطين، اي شيء من عندك. شلون يا رب، ايش ماله قطعه. اوف يا ربي اوف، ليش يجي يمه قلبي قلبي راح ويا التاير، قلبي وكعيني وينهم جماله، ماكو احد. وين الملطلطين اللي تارسين الشارع، وكل واحد يصير لي شهم، واحد يريد يصير لي برغي، واحد يصير لي تاير، لك وينهم؟ اخ يا قلبي، شو اسوي شو اقول؟ اي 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 لك هاي شنو؟ شنو؟ زيتون وطرشي. يمه لك شنو هاي؟ هاتف بعد المنتصف من الليل. ما هذا؟ همزين جيت وهمزين نصي شوية، خل اعرف احكي، حرام عليك. لك نصي؟ زيتون المن واقف؟ يلا كل ساعة واحدة انا باع البنشر. لك عيني زيتون بسرعة، اسبانتك بسرعة، يلا اخويا ما جوا سيارة. لك بدي اوقف، لك بدي اوقف، لك انا شايف حورية بالبحر، حورية بالشارع، شنو؟ زين انت تقبلها هاي الحورية تتاخر على والله ما اقبلها، والله ما اقبلها. زيتون وطرشي. زين قولوا لي قولوا لي، هاي السيارة مال من؟ مالتي. اكيد مال الزعيم. يا لا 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 مالتي، هذا مالتي، مالتي انا، مالتي السيارة هاي. دقيقة دقيقة، منو اللي كان يسوقها؟ الزعيم، مو قلت لك الزعيم، بس هي مالتي. مالتي عيني زعيم، ممكن السويتش؟ والله انا تاخرت ومستقبلي واقف على هذا الحوار. هو ابو السويتش واهل السويتش وعشيرة السويتش جو رزقك. تطلع التبريد. مشتغله؟ مشتغله عادي اتهوى شوية بين ما تخلصون البنشر، كلش محتره اني. زيتون وطرشي يا ابني. والله راح اموع. زيتون وطرشي. راحتك، يلا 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 لك. ايه من هنا من هنا هذا الشارع. لك دوقف وقف. لك يلا لك هيك. ارفع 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 ارفع. إيه؟ ارفع. إيه؟ تعال بدل انت، بدل التاير. ارفع. عوفه هذا عوفه، بدل التاير. بدل التاير. لك كسبانه وين؟ لك بدل التاير. ارفع. إيه. ارفع. بعد شوي بعد شوي بعد شوي بعد شوي بعد شوي بعد شوي. بس دير بالك دير بالك دير بالك خليه تروح. زيتون وطرشي يا ابي. لك يا زيتون.